نشارك معكم هذا المطلوع اللي يجي منفخ وفارغ من الداخل، والحاجة المليحه c'est que بلا دلك ومقادير مضبوطة، يجي خفيف كريشه وما يتشبعش، يصلح الساندويتشات وللتغمس. احتفظوا بالوصفه على خاطر راكم رايحين تعتمدوها. تبعوا معايا. نسحق زوج كيسان تاع مدافي، نزيد لهم غرفة كبيرة سكر، غرفة كبيرة ممسوحة تاع خميره، ربع كاس تاع الزيت، وزوج كيسان ونص تاع سميد يكون رطب، يكون من النوعية المليحه باش المطلوع تاعكم يجيكم شباب. نستعمل ال bras mixeur حتى من نشوف هذوك الخيوط تشكلوا، ونزيد نص مغرفه كبيرة تاع ملح والسانوج اختياري. كملت جمعت بكاس ونص تاع الفرينة. قوام يكون طري، ما يكونش جاري بزاف، يكون شوية حكم روحو على الخفاف. نخبط العجينة واحد 2 دقائق قسما نمد لها الوجه، نغطيها ونخليها تخمر نص ساعة. مطلوع كي يخمر بزاف راح يطلق لكم ال goût تاع الخميره، ما تزيدولوش فوق 30 دقيقة، يعني غير يتضاعف حجمه روحوا ديغازيوه. كي ديغازيتها شتوني خبطتها شوية، من بعد قسمتها على اربعه، رمت كل كويره في السميد، خليتهم بيدي، غطيتهم وخليتهم يزيدوا يخمروا واحد 10 دقائق. ودوكا نوريكم astuce في الطياب تاع المطلوع. De préférence المطلوعه تنفضوا لها كامل السميد تاعها، خاطرش هذاك السميد كي يبقى فيها بزاف يتقلها وما تتنفخش مليح، وثاني الطاجين يتعمر لكم به après يتحرق ويطلق لكم المرورية. وانا كنت كومونديت هاد le mini aspirateur تاع Robust من عند Electro Shop، يجي متعدد الاستعمالات، فيه بزاف les accessoires، تقدروا تخدموا به aspirateur et souffleur، تقدروا تاسبيريو به بلايص صغار وبلايص كبار، وتنفخوا به واش تحبوا. كيما انا هنا نفخت هاد ال matelas، تقدروا même تشعلوا به الجمر، l'essentiel multifonction، وزيد sans fil تدوه معكم وين تحبوا، وفيه la garantie مكاشيه. السعر تاعو غير 460 الف. نخلي لكم كامل معلومات تحت la vidéo. دوكا نولي للمطلوع، غير نحطو فوق الطاجين، une fois نشوفو بدا يتنبل نبدا نقلب فيه، نحسب 15 ثانية ونقلب حتى يبدا يتنفخ وحده. من بعد اسبيريت هذاك سميد نفختو من المطلوع، شوفوا شحال خرج منه. ونسيت ما قلت لكمش، غير طيب المطلوعه غطوها بال torchon باش تتندى. نتمنى تجربوه وتستمتعوا بالبنه. à la prochaine.